هذه يا اختي هي اللي غادي تشافي لك وليداتك وتشافيك حتى نتيا الا كنتي كتعاني من الكحه اولا من الكحه المزمنه، كتعاني من الضيق في التنفس، عندك الام في الصدر ديالك، عندك نزلات برد، عندك زكام. اليوم جيتكم بالوصفه اللي ما غادي تحتاج اللي غادي تخليك تستغناي على الدكاترة وتستغناي على الادوية. بالنسبة للناس اللي مساكن ما كي يعني عندهم كحه مزمنة واخا كياخذوا الدويات ما كينفعوش معاهم، خصوصا الوليدات الصغار في هذا الوقت ديال البرد. الكحه المزمنة كتعشش ليهم في الصدر ديالهم وما كتبغيش تحيد ليهم اولا ما كيبغيوش يتعالجوا لا بالادوية ولا باي حاجة. اليوم غادي نشارك معكم هذه الوصفة هذه وغادي تشكروني عليها وترحموني عليها. هذه الوصفة هذه ساهله وبسيطة وغادي ان شاء الله تلقاو عليها العلاج لا انت ولا وليداتك ان شاء الله، وغادي تحيد منك الكحه المزمنة، نزله البرد، الزكام، ايضا ضيق التنفس. الا كان عندك ضيق التنفس ما عليك اختي غير تبعي هذا الفيديو هذا. وبغيت كل وحده فيكم كتشوف هذا الفيديو هذا كنتمنى انها تخلي like في الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستافد من الوصفة هذه والناس تستافد، لان كل شيء الان مريض مساكن، الناس مراضين بالكحه، بنزلات البرد، بالزكام. داكشي علاش حاولوا انكم تبارطاجيو الفيديو وديروا like باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. كيف ما كتلاحظوا معايا عندي هنا الشريحة، هاد الشريحة هذه كيف ما كتشاهدوا معايا هي اللي غادي نحضروا بها الوصفة ديال اليوم، وصفه اساسية ومكون اساسي. كتلاحظوا معايا هاد الشريفة عفوا هاد الشريحة هذه كنحليها، كنحاول انني نفتحها واحد شوية بالسكين بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. حاولوا انكم تحضروا كمية اللي تكون بحال هذه اولا تكثروا واحد شوية. انا غير باش نصور لكم الفيديو بحال الناس، حيت هاد الوصفة هذه تقدري تخليها اطول مده ما كتوقع ليها حتى شي حاجة، وتقدري انك تحتفظي بها، وهي كل ما طالت وكل ما يعني طولت هاد الوصفة كل ما كتزيد تعطي المفعول اكثر واكثر وكتزيد تشافيكم اكثر واكثر. داكشي علاش الا حضرتي يعني حضرتي كمية كثيرة ما غاديش تضيعي فيها. كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نستمر حتى نفتح كاع هاد الحبات اللي عندي ديال الشريحة بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي الان كيف ما كتشاهدوا معايا كناخذ هنايا عندي الثوم. بالنسبة للثوم رائع جدا لضيق التنفس ونزلات البرد، خصوصا الكحه المزمنة، فهو حتى هو اساسي في الوصفة ديالنا. الثوم معروف انه كيقوي المناعة وكيعالج الكحه المزمنة، كيعالج نزلات البرد، وايضا كيطلع المناعة ديالك وكيخليك ان الجسم ديالك يحارب داك الزكام اللي عندك او ديك نزلات البرد اللي عندك. كناخذ فصوص ديال الثوم بالعدد اللي عندي فيه هاد الشريحة اللي عندي بهاد الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا، وتقدروا ديروا اكثر لان الثوم رائع رائع جدا لنزلات البرد، حتى هو كيقتل الفيروسات والميكروبات في الجسم ديالكم. كناخذ فص كيف ما كتلاحظوا معايا فصوص كثيرة بهاد الشكل هذا، والان غادي نقوم بالتقشير ديالهم. غادي نقشر هاد الفصوص اللي عندي بهاد الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا بهاد الطريقة هذه. حاولوا ان الفصوص الا قدرتوا انكم ديروهم اكثر من الشريحة اللي عندكم، كان عندكم الثوم كثير حتى هما ضيفوهم، ولا الا كان عندكم الثوم يعني قليل حاولي انك تضيفي ضروري كل حبه ديال الشريحة اللي عندنا خاص تكون معاها فص واحد من الثوم. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كنحاول انني نقوم بالتقشير، غادي نستمر بهذا الشكل هذا حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي ديال الثوم. وكنتمنى اللي مازال ما خلاتش like في الفيديو دير like باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس والكل يستافد. هنا اخواتي من بعد ما كملت الفصوص ديال الثوم اللي عندي كاملين بهذا الشكل هذا، ها نتومايا كنفتح كل حبه ديال الشريحة وكنخشي وسط منها بهذا الشكل هذا فص من الثوم. بهذه الطريقة هذه غادي نستمر حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي بهذا الشكل هذا. وهاد الوصفة هذه رائعة رائعة جدا، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، لانها وصفه الصراحة المفعول ديالها قوي ومفعول ديالها سريع، وجربتها ما مرة ما جوج والحمد لله كنلقاو عليها الشفاء. ما كتكونش عندنا يعني الكحه المزمنة، كدغيا كنتعالجوا من الكحه المزمنة. غادي ما غاديش تيقوني الا قلت لكم كناخذوا الدواء ال sirop ديال الكحه وما كيقضي فينا والو، بحال ما كنشربوش يعني داك ال sirop ما كيدير لينا حتى شي حاجة. حتى كندير هاد الوصفة هذه هي اللي كتعالج الكحه المزمنة، والله العظيم غير جربوها، انا حلفت لكم بالله غير جربوها راها زوينة وكتعالج. صافي هنا كيف ما كتشاهدوا معايا. كتاخذوا هنايا كسكاس بهذا الشكل هذا، وكنوضع فيه هاد الشريحة اللي عندي اللي معمره بالثوم بهذا الشكل هذا. صافي، هنا من بعد غادي نوضعهم كاملين في هذا الكسكاس هذا. غادي في هذا الاثناء كنكون مشعله على البرمة، كنوضع هذه الكمية هذه تبوخ فوق النار، تبخر جيدا حتى كدير ليا غير نص طيبة، ما تخليوهاش طيب بزاف، غير نص طيبة. وغاديه نرجع معكم ان شاء الله. غادي ندوز نوضعها فوق النار. حاولوا تغطيو ديك البرمة باش كيرجع عليها الصهد ودغيا كتبخر لكم. كيف قلت لكم غير نص طيبة، ما تخليوهاش طيب مزيان لانها مازال غادي تكمل الطياب ديالها في التتمة ديال الوصفة. صافي، هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا من بعد ما دارت ليا نصف طيبة وبقات شاده راسها، قابطه في راسها ديك الشريحة اللي عندي، لان الا بخرتوها بزاف ما كتبقاش شاده راسها وكتبقى تحل معاكم. كناخذ هنا قرعه ديال الزاج وكنوضع فيها هاد الشريحة المعمره بالثوم بهذا الشكل هذا عندي. حاولوا توضعوها وهي ساخنة كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الكمية كاملة اللي عندي ديال الشريحة. الوصفة زوينة، غير جربوها، راها فعاله وكتشافي وكتحيد نزلات البرد والزكام، كتعالج حتى الكحه، بالخصوص الكحه المزمنة، السعال الحاد. صافي، هنا من بعد ما ضفت هاد الشريحة كاملة في هاد القرعة ديال الزاج، الان غادي نضيف ليها مكون رائع جدا حتى هو نزلات البرد اللي هو الزعتر. تقدري تضيفي الزعتر اولا الزعتره اللي عندك ضيفيها. كتضيفي ملعقة صغيرة بهذا الشكل هذا من الزعتر اولا الزعتره اللي عندك ديريهم، راهم كيكونوش فحال فحال. كنحاول انني نوزعها بهذا الشكل هذا في هذه القرعة ديال الزاج بهذه الطريقة هذه، حتى هو زوين وكيعطي واحد النسمه زوينة في هذه الوصفة هذه، وتقدروا تتناولوها وانتم يعني كتعجبكم في المذاق ديالها. صافي، هنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما وضعت كل الكمية اللي عندي، كناخذ زيت الزيتون. وبالنسبة لزيت الزيتون اخواتي، خذوا لي زيت الزيتون اللي تكون اصلية، ماشي هذيك اللي كتاخذوا من المحلات، تكون زيت زيتون حره. كيف ما كتشاهدوا معايا كتضيفيها حتى كتغطي داك الشريحة اللي عندك بهذا القدر هذا. ما غاديش نعمر ديك القرعة ديال الزاج، كنضيف على حسب القدر اللي عندي ديال الشريحة. صافي، وغادي نسد عليها كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. بالنسبة لهذه الوصفة كتخليوها 3 ايام وهي غير في المطبخ ديالكم بدون ثلاجه، كتخليوها 3 ايام حتى كتطلق لكم ديك الزيت البلدية مزيان في داك الثوم وديك الشريحة. من بعد كتناولي حبه على الريق، بالنسبة لوليداتكم الا كان عندهم الكحه، حبه على الريق من هاد الفص ديال عفوا من هاد الشريحة هادي، حبه على الريق في الصباح من كيفيقوا وما يفطروش ديك الساعة، يبقاو واحد الساعة عاد يفطروا، وحبه وسط النهار الوقت اللي بغيتو اختاروا تاكلوها اختاروه، وحبه قبل ما ينعسوا. هادي راها زوينة، بديل الدواء في الصراحة، العلاج الكحه المزمنة، السعال الحاد، رائعة جدا. كنتمنى تجربوها والله يشافي كل واحد فيكم الا كان مريض. بغيتكم كاملين ديروا لايك الفيديو وتشتركوا في القناة. الف مرحبا بكم، وشكرا بزاف لكم على اللايكات ديالكم، والسلام عليكم اخواتي حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديدة.